عليكم. الدراري لاباس بخير؟ شفتكم هنا في الرباط نتوما ولاد قنيطره، شنو جيتو تعملوا؟ ولاد فاس جيتو تعملوا هنا؟ اخويا جينا جابونا على اساس اننا شغيله، وهذه حنايا ما شغيله، ما اغلبية الدراري غير تلاميذ وفيهم شي وحدين بيطاليين، اغلبية la plupart غير تلاميذ وبيطاليين. جابونا على اساس اننا عمال. اننا عمال. شكون اللي جابكم؟ مع من جيش من النقابة؟ النقابة ديال شاباط. ديال شاباط. الحال ديال شاباط وعدونا، قالوا لنا 100 درهم والماكله على حسابهم الى اخره، وفي التالي فاش جينا خلاونا هنايا الشكوى. واش ما عطاوكوش 100 درهم؟ ما عطاونا لا 100 درهم لا والو. الساندويش حيت شوف الدراري عايز عصير. الساندويش داك دابا 4 السوايع ديال الطريق سكتونا الخلق. ودابا ما عندكوش باش تمشيو لفاس. ما عندناش باش نمشيو لفاس دابا. مشاو الكيرة، هربوا عليكم الكيرة. بقينا حنايا. حنا ما بغيناش، حنا رفضنا اصلا نركبوا في الكار. رفضنا اصلا نركبوا في الكار. علاش؟ عامر والظروف؟ ماشي على عامر، ماشي على حتى شي حاجة، لحقاش هما وعدونا ان غادي يوصلوا غادي يعطونا 100 درهم، بعد ما وصلنا لقينا الوعد ديالهم ما كاين لنا حتى شي حاجة. وعلاش ما شديتوش 100 درهم عاد؟ علاش ما شديتو 100 درهم عاد؟ حنا تقنا بهم، قال لك لا تتوصل حتى هادي تتكذا. المهم اللي ربحتو هو الساندويش والو، لا والو. حتى الساندويتش كاين اللي حقو كاين اللي ما لحقوش بالعربية. كاين اللي هنا مازال ما واكلش. والله الا مازال ما واكلش من الصباح، انا من 8 الصباح مازال ما واكلش. ودابا شنو تقولوا لهاد الشوباط اللي جابكم هنا؟ نقولوا الشوباط، كنقولوا له هاد الشوباط، كنقولوا الا كان هاد البلاد هادي غادي يحكمها مافيوزي بحالها. انا من الاحسن نهجر دين ما هاد البلاد هادي الا كان غادي يحكمها مافيوزي. هادشي اللي غادي نقول. وانت اش تقول له شوباط؟ انا اخويا نقول له الشكوى بالله ومخزن اللي يحكم فيه. ديما نقول له منو الله. منو الله. الله ياخذ الحق. الله ياخذ.